السلام البنات، السلام المشاهدين ديالي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. جبت لكم جوج كيكات اقتصاديين كيوجدوا في الحين، غزالين بنينين ما نقولش لكم. انا كنت عند امي هنيه فهي تشهات هاد الكيكات وصوبتهم ليها، جاو روعه. مع اني ما كناكلش، ما بقيتش كناكل هكا، نقصت شوية من الحلاوة لان عندي واحد السكر، شوية السكر طالع، ماشي سكر الانسولين ولكن السكر ديال الشحمه في الدم. كنتمنى الشفاء لكل واحد. عندي تقريبا نفس المقادير لكل كيكة. عندي جوج بيضات، كاس مع مرش ديال سنيده، كاس مع مرش الحليب، كاس مع مرش الزيت، يعني كاس الارب، يعني كاس غنقسموه على 3 د الربوعه، يعني الربع الاخير ما نديروش. درت فاني مليحة وغنخلط الخليط، وعندي خميره ونص، خمارة ونص، وغادي ندير الحامض محكوك نص في الاولى ونص في الثانية. الاولى درت فيها الدقيق، والثانية غادي ندير فيها السميده، نديرها بالسميده. الخليط باش يذوب السكر، وغادي نديرو في الماكينة وغيولي كريمي. نديرو في شي bol هكا وندير الطحين. انا راه عاودت درت كبيت الخليط في الماكينة باش ما يبقاش هذاك الطحين محبب. خديت جوج ديال les moules كيف كيف، درت ليهم الزبدة والدقيق و خليتهم باش ندير فيهم الخليط. خمارة ونص. الثانية درت فيها حتى هي نفس المقادير، جوج بيضات، مليحة، فاني، كاس مع مرش ديال السكر، ديال الحليب، ديال السنيده، شوية الحامض محكوك. وغنخلي الخليط يولي كريمي، عاد نزيد عليه تقريبا واحد الزلافه وربع ديال السميده، سميده رقيقه ديال الحرشه، ديال البسبوسه، مهم الرقيقة. كنتمنى هاد جوج كيكات يعجبوكم، وفعلا عندهم مذاق هائل. خمارة ونص وزلافه ديال السميده، ونقولوا واحد تقريبا واحد نص كاس. هاد الكيكات كيتوجدوا في الحين، ما فيهم شي نقولوا كاع 10 دقائق. انتي صوبتي جوج دغيا دغيا، يعني يجيو عندك الضياف دغيا غادي تسربيهم. هانتوما جوج les moules دهنتهم بالزبده ودقائق، وحده درت فيها هاد البسبوسه والاخرى درت فيها ديال الدقائق. درتهم في الفران يطيبوا. ديال الدقائق زوقتها بالكوك، ال confiture والكوك، وديال البسبوسه زوقتها بال confiture ديال اي حاجة بغيتوها، مشماش، fraise، اللي بغيتو. انا درت هنا confiture المشماش، ودرت اللوز مقلي ومطحون. كيكات غزالين ما نقولش لكم. كنتمنى ان شاء الله يعجبوكم، وكنقول لكم الله يسهل عليكم، الله يفرحكم، الله يشافيكم، والله يفاجئها عليكم، الله يعطيكم كل ما كتمناو في خاطركم. ما تساوش اختكم كريمة من les likes وتعليقات زوينة ديالتكم. كنشكر كاع الناس اللي دخلوا عندي جداد، كنقول لكم شكرا لكم انكم دخلتوا في حياتي ونستوني، عمرتوا عليا حياتي. شنو نقول لكم، جاتني شوية البكيه، سمحوا لي. شكرا لكم لاني اول مرة دخلت اليوتيوب ما كانوش عندي اصدقاء، وليتو عندي كتار، وتنبغيكم بزاف فعلا، والله كنبغيكم بزاف. وخليتكم مع تتمة الفيديو.